اذا تحبون العراق وتتمنون نفوز بس ادعولنا، لان احنا جاي نسوي قرابين نقدمها للجن حتى يفوز العراق هالمرة بكاس العالم. كابتن، من رخصتك. جايك تاج راسي وأمرني حبيبي. جاي واحد وحامض واحد. صار حبيبي، احسبهن جنك. اقول لك ابو علي، شوف ذول القفاصة ايش عندهم اليوم؟ يا معود عوفهم، ذولي ما يجي من وراهم كل خير. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، استريها عمي. تسلم والله، مستعجلين. شعدكم اليوم؟ تقفيصة جديدة؟ هسه احنا ما فارقتكم. حنش، شنو الطليان للبيع؟ لا عزيزي، مو للبيع. لا صدق، شنو الطليان؟ نريد نفتهم، اذا للبيع يجوز نشتريهن. ابني، انت ليش تلح؟ رحمة لوالديك، روح شوف شغلك وخلينا نكمل شغلنا. يلا حلش، يلا مشينا اخويا. شوفوا يا معودين، اليوم هم جايبين طليان. لا، احنا لازم نفهم شو سالفة الطليان. حنش، شوبي، مرخصتكم شوية، فهمونا يرحم والديكم شنو سالفة الطليان وين تاخذوهن وتروحون يوميا؟ عم الله بالخير عليكم، انتم تحبون العراق لو لا؟ تتمنون الفوز بكاس العالم المنتخبنا لو لا؟ هي اكيد، هو منو ما يحب العراق ومنو ما يحب بلده؟ اذا تحبون العراق وتتمنون نفوز بس ادعولنا، لان احنا جاي نسوي قرابين نقدمها للجن حتى يفوز العراق هالمرة بكاس العالم. ولكم هاي اول مرة بتاريخنا راح ناخذ الكاس، لازم تساعدونا وتدعونا. والله يقعد نبي الله سليمان. درا عمي، انت رجال شيعي، فهمك بهاي السوالف واشجع روسيا، احسن لك روح. صديق كذي ناس تشتغل على نفسها على مدار السنة، وهذول يردون يقدمون قرابين للجين على مود يفوزون.